راح نوزع اكثر من 400 لفة خلال ساعة واحدة بس. خلونا بالبداية نروح للمسواق. وصلنا هسه للفرن، وبعد ما جهزنا كل هذا الصمون هسه نشيله ونحمله بالسيارة. وهسه نشتري صندوق طماطة ونبدا نثرم بالطماطة على شكل حلقات، واتفقنا سنة عن سنة راح نزيدهن ان شاء الله، سنة عن سنة تتدبل لحد ما نوصل 100,000 لفة. احنا طموحنا 100,000 لفة. بدينا نقلي، واول ما وزعنا ما حس لك الا مدري منين صارت هاي الهوسة، وحتى على التقلاء ما تلحق. والله وانا ما يحتاج احكي، المنظر وحده يتكلم. بس اللي متابع عيسى للطيب، انت متابع عيسى؟ هسه حتى اللي ما متابعنا راح يصير متابعنا. طبعا بسبب الهوسه قررنا ان نسويهن هنا، بعدين نطلعهن برا نوزعهن. اشو احنا نوزع لفات واحنا كاتلنا الجوع، عم حق العالم يصير عليها كلات. رجعنا مرة ثانية نوزع، وما شاء الله اقل من ساعة خلصن كلهن. وهذن بقن اخر شيء بعد ما مطرناهن بالكتشب راح نخليهن بعلاقة ونوزعهن على بيوت الناس المحتاجه. ماجورين وصحة وعافيه للجميع. وهسه تابعوني وانتظرونا بالفيديوهات الجديدة.